وحديثنا اليوم عن خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصحابي الجليل الذي له مكانة في الإسلام وكان له فضل على الإسلام لا ينكر ولا يجحد أبدا. إنه الصديق، إنه صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. نتحدث بداية في هذه السلسلة بتعريف عام عن شخصيته، فنتحدث بداية عن اسمه ونسبه، ثم عن صفاته وأخلاقه وألقابه إلى غير ذلك. فحديثنا اليوم حديث عام عنه، تعريف بشخصيته وحاله ونسبه. بداية، اسمه عبد الله ابن عثمان ابن عامر ابن عمرو ابن كعب ابن سعد ابن تيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب القرشي التيمي. يلتقي نسبه مع عليه وسلم في الجد السادس، حيث التقى معه في الجد السادس ألا وهو مرة بن كعب.